اهلين بكم، واش حوالكم؟ صحتكم لاباس؟ الحمد لله يا ربي. اليوم جبت لكم وصفة les tartelettes aux fruits، ساهلين وبنان وبعجينة ياسر ناجحة ناجحة 1000%، و la crème تاعها تجي خفيفة وبنينة وحاكمة روحها. تبعوا معايا الوصفة. في récipient ندير، انايا درت quantité كبيرة شوية parce que عائلتي الله يبارك ما شاء الله كبيرة. درت 500 غرام زبدة. انا درت ديما لازم تكون بحرارة الغرفة، لازم تكون طرية. ونديرو كاس غير ربع سكر وزيدو كاس غير ربع سكر، تسمى زوز كيسان غير ربع سكر glacé. وانتم تحبوا تقسموا الكمية على النص ولا تزيدوا تقسموها على ربعة، تحبوا ديروا 125 غرام ولا 250 غرام، كما تحبوا انتوما، واش انتوما واش العائلة تاعكم. نزيدو عظمة كاملة وزوز صفار، ونزيدو 4 مغارف كبار زيت باه تعطينا القرمشة، ونزيدو vanille ومعاها شوية قرصة تاع ملح. نخلطو بيدينا ولا بال batteur اللي عندكم. انا هنايا كنت في دارنا ربي يحفظهم لي، انا نصور في كوزينة جداتي. نزيدو نخلطو مليح، نزيدو الفارينة. انا كما قاعدين تشوفوا في la vidéo درت فارينة سيم كما قاعدين تشوفوا. نخلطو مليح، نخلطو غير بصوابعنا بركة باه ما البسوس ما يروحناش. شوفوا لي هنايا راح لي المقطع تاع الخميره. ديروا قرصة تاع خميره على راس المغرفه تاع القهوة باه كي طيبوهم في الكوشة ما يطلعوش الخميره ياسر، ما تطلعش la pâte تاعنا ياسر، باه ما يفسدش la forme تاع les tartelettes تاعنا. هنا في كاسرول نديرو ايترا تاع حليب. انايا درت ايترا تاع حليب parce que la pâte تاعي درت 500 غرام زبدة. كي ديروا نتوما 250 غرام زبدة ديروا نص ايترا حليب برك. قلت كيما قلنا هنا درت ايترا حليب تكون باردة عادي، نديروا فيها 6 مغارف كبار نشا كيما قاعدين تشوفوا في la vidéo. نزيدو عليهم 4 مغارف كبار سكر. انا ندير كلش بارد في بارد، ما نديرش صفار بلا نخلطو بنشا وسكر وحده كلش، نخلط كلش بارد في بارد ونخلط بال fouet très bien. هنا نزيدو عظمه، عفوا، صفار بيض، صفار حبه بيض واحدة. هنا نخلطو très bien بال fouet ونحطوهم على الغاز. ما تتغفلوش على la crème تاعكم باه ما تعملكمش les grumeaux، حركوها très bien. هنا بعد ما طابت لي la crème تاعنا شوفوا لي كيفاه. نزيدو هنا مغرفه تكون محترمه، شوية la vanille، ونزيدو قرصة تاع ملح باه تعدل لنا الذوق تاع la crème تاعنا. هنا نخلطو مليح ونحطوهم في الصحن يكون شوية محلول باه تبرد لنا، نغطيوها بال papier film ونحطوها تبرد. هنا كما قاعدين تشوفوا نحطوها في صحن، راح نديروها بال papier film نقفلوها. وهنا بعد ما ارتاحت شوية la pâte تاعنا، هنا جبت les fonds de tarte. انا درت شوية صغير متوسط وحندير هذا الكبير، وكما تحبوا نتوما. هنا انا حنهز بالطرف وندير في les fonds de tarte تاعي. شوفوا كيفاه هنا ندير على الاطراف يا سوا باه تجينا la forme تاع les tartelettes. شوفوا لي كيفاه قاعدة ندير. وهنا تحبوا تعملوا ال papier cuisson وديروا la pâte ما بين papier cuisson وديروها بالحلال وتطبعوا وتحطوا كما تحبوا نتوما، كل واحد. انا هذه تجيني ساهله وانتوما واش تحبوا. شوفوا لي كيفاه، شوفوا نرصوا على الاطراف باه كي يطيبونا ونديموليوهم يجونا التشرشيف تاع les fonds de tarte تاعنا. شوفوا هنا درت les tartelettes شوي كبيرة، شوفوا لي كيفاه نرص مليح. شوفوا لي، وكل واحد واش يحب يدير، تحبوا ديروها simple، كل واحد واش تحبوا نتوما، ال moule اللي عندكم ديروه. هنا شوفوا لي راني درتهم، نروح نكملهم ونرجع لكم. شوفوا. هنا ما تنساوش تثقبوهم بالفرشيطه ولا cure-dent وتحطوهم في الكوشة يطيبوا على 220 درجه. اللي تحبهم بيض طيبهم بيض، اللي تحبهم حمر طيبهم حمر. احنا كيما احنا نحبهم حمر. هنا في récipient بعد ما بردت لنا la crème تاعنا، شوفوا لي كيفاه، شوفوا نحطوها في ال récipient كاملة، نزيدو عليها 4 مغارف. انايا قلت لكم درت ايترا حليب، نتوما كي ديروا نص ايترا ديروا 2 مغارف كبار شونتيي. وهنا ما نطلعش الشونتيي وحدها ومن بعد نزيدها، لا، انا ندير la chantilly فوق la crème كيما قاعدين تشوفوا في la vidéo. نخلطها مليح باه ما تتنطرش علينا. نجيبو ال batteur تاعنا ونطلعوها. لازم la crème تكون باردة très bien باه تطلع لكم la chantilly. هنا نديرو بال batteur، شوفوا نخلطو مليح. هنا نضرب بال batteur مليح حتى تطلع علي. نحطها في la poche à douille وندير les fonds de tarte تاعي. شوفوا لي هنا les fonds de tarte تاعي كيفاه حمر. احنا نحبوهم حمر، كل واحد وش يحبهم. احنا نحبوهم مقرمشين وكلش. اللي تحبهم بيض طيبهم بيض. هنا عندي شوية موز، شوية banane، شوية fraise كعب، وشوية fraise مقطع. شوفوا لي هنا كي نحكم les tartelettes تاعي الكعبه، ما نجيش من الجناب وندير ال rosace تاعي، لا، ندير من النص ونجي باه تجيكم متحوفه وال visuel تاعها يكون مليح. شوفوا لي كيفاه نحط في النص la poche. شوفوا هاك كيما قاعدين تشوفوا. شوفوا لي la crème ما تسيح ما والو، تقعد حاكمه على forme تاعها و même temps طرية وبنينه، تجيكم كي العسل. شوفوا لي انا les tartelettes جاوني تاعي جاوني بنان، جربوهم مشكم رايحين تندموا عليهم. شوفوا لي هنا نزيد ندير موديل اخر، ندير les rosaces هكا كيما تحبوا نتوما، العبوا في الشكل. حتى اللي ما عندوش la poche à douille كيما نقولوا حنا يقدر يدير حتى بمغرفه. دوك نعتها لكم كيفاه تشوفوا في la vidéo. ديروا حتى بمغرفه صغيرة كيما نقولوا حنا وتحفوهم مليح. شوفوا لي كيفاه، شوفوا كيما قاعدين تشوفوا، تتحفوهم بالمغرفه. مش محتم اللي عندهم كيما حنا الناس اللي ما عندهمش la poche à douille وحده كلش يقدروا يديروهم عادي. هنا كي درتهم ب la crème، شوفوا la crème تاعي جات حاكمه روحها و même temps طرية وبنينه. نزينهم وكيما تحبوا نتوما زينوهم، وحتى كيما حنا fraise برك، مش محتم عندكم banane ولا حوايج اخرين. شوفوا لي هنا كيف نزينوهم وانتم العبوا تفنوا كيما نقولوا حنا في كيما نقولوا حنا في تزينوهم كيما تحبوا نتوما. شوفوا لي كيفاه انا ياسر بنان جاوني. شوفوا كيفاه. وكي يعود عندكم la gelée ولا nappage ديروا، انا ما كانش عندي متوفر، واللي ما عندهمش حتى تقدروا ديري حتى عسل كيما نقولوا حنا، تدفيه شوية وديريه باه يحافظ لك على كيما حنا ال banane parce que يكحال. شوفوا لي كيفاه دفيه شوية بركة وديروا بال pince، بال pinceau عفوا، وديروهم هكا باه يحافظوا لكم على les fruits تاعكم ويكونوا يبرقوا. شوفوا لي هنا les tartelettes تاعي كيفاه جاو. انا درت les tartelettes تاعي الكبيرة، شوفوا لي الصغار كيفاه جاو. نتمنى من كل قلبي تجربوهم وخليوا لي رايكم في التعليقات، وما تنساوش تدعموني like واشتراك. شوفوا لي هنا جات la pâte تاعنا مبسه تدوب في الفم. شكرا لكم ونحبكم ياسر، وما تنساوش تدعموني like واشتراك فضلا وليس امرا، وما تنساوش ترحموا لي على امي الغالية، ربي يرحمها ويرحم جميع الموتى المسلمين. مع السلامة.